بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي يا جماعة إن شاء الله هنتكلم على التصوير بقى بالموبايل بيتم إزاي. كل السيتنج أو إعدادات التصوير اللي احنا اتكلمنا عليها بالنسبة للكاميرا، يعني تقريبا هي نفس الموضوع في الموبايل. سواء الابريتشر اللي هي فتحة العدسة، سواء الشاتر سبيد اللي هو زمن التصوير، أو الايزو، سواء المانيوال فوكس أو الأوتو فوكس. كل الكلام ده هنلاقيه في الموبايل، بس مش على الوضع بتاع التصوير العادي. لا، في وضع كده في التصوير في الموبايل اسمه وضع البرو. او بيختلف طبعا من الموبايل التاني، يعني هتلاقيه اسمه برو، ممكن تلاقيه اسمه مانيوال، ممكن تلاقيه اسمه بروفيشنال مثلا، بروفيشنال مود كده. فحاول انت تدور عليه على حسب نوع الموبايل بتاعك، وبتشوف ازاي انت تتحكم في اعدادات التصوير، بدل ما انت تخش على المودز اللي هو الاوتوماتيك مباشره. يعني انا ما بخش على الكاميرا بتاعه الموبايل، يعني مجرد ما انا ادوس يعني كليك على الزرار بتاع التصوير، خلاص هو بياخد الصوره اوتوماتيك، وهو اللي بيقرر اعدادات التصوير لوحده. لكن انا لو عايز اعدادات التصوير بقى اللي هي البروفيشنال او المانوال اللي انا اقدر اتحكم فيها، بالنسبه للموبايل ده، يعني هو موبايل قديم يعني من 2016، اللي هو سامسونج اس 7 ايدج، يعني موبايل قديم جدا بقاله 6 سنين. بس انا يعني كنت بصور بيه عشان خاطر يعني ابين لكم ان ممكن من موبايل قديم بقاله 6 سنين اقدر ان انا اصور بيه صور كويسه، صور فلكيه كويسه زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي. الوضع البرو زي ما اتكلمنا هنختاره. هيبدا بعد كده يظهر لي شويه سيتنج قدامي. الايزو، دي قيمه الايزو اللي انا اقدر اغير منها. يعني هو في قيم ايزو من 50 لغايه 800، ده الماكسيمم ايزو فاليو اللي موجوده في الموبايل ده الشاتر سبيد او زمن التصوير عندي من اول 1 على 24,000 من الثانيه، يعني حاجه فظيعه جدا، يعني حاجه تعتبر سريعه جدا جدا، لغايه 10 ثواني. تمام. في بعد كده يعني شويه فلاتر كده بالنسبه للصور اللي ممكن انا اخدها، بس يعني مش هنحتاجها بالنسبه للتصوير بتاعنا. ده المانيوال فوكس. يعني انا عايز، بس احنا الاول يعني ايه، خلينا نخلي الصور يعني تعتبر واضحه شويه عشان نقدر نعمل الفوكس. انا بقدر اغير في الفوكس زي ما انا عايز. يعني دلوقتي يعتبر الصوره اللي قدامي اوت اوف فوكس، لانه عامل الفوكس بتاعه على زون بعيد شويه، يعني بعيد عن الجسم اللي انا بصوره ده والاوبجكت اللي انا بصوره. لكن لو عايز اظبط الفوكس يبقى على الاوبجكت بالظبط، اللي هو الزرع اللي قدامنا ده، يعني ببدا اغير في الدايل اللي موجود قدامي ده لغايه اما الصوره قدامي تبقى شارب. تمام. يعني حاجه سهله جدا يعتبر التعامل مع الموبايل. في اخر حاجه هنا اللي هو الوايت بالانس، وده اللي احنا اتكلمنا عنه في حلقه تانية قبل كده. هل الصوره اللي انا باخدها دي، هل انا بصور في خلال النهار، هل انا بصور في خلال يعني السماء فيها شويه سحب، الجو مغيم شويه، هل انا بصور مثلا جوه اوضه بس اللمبه بتاعتها او النور بتاعها وورم شويه، هل انا بصور مثلا لو في اللمض اللي فوقي فلوريسنت، فهنلاقي على طول ان المود او في كالر كاست كده ظهر في الصوره نفسها، عشان خاطر يواكب، او عشان خاطر يعني يكمبنسيت، او عشان خاطر يعادل اللون اللي جاي من الميديا اللي انا بصور فيها او الوسط اللي انا بصور فيه. لو ما فيش الوايت بالانس المناسب بالنسبه لي، هو مديني السكيل بقى بتاع الكالر بتاع الوايت بالانس كله. انا اقدر طبعا اظبطه لغايه اما يبقى الكالر كاست، او يعني اللون بتاع الصوره نفسه يبقى مناسب بالنسبه لي. احنا شايفين دلوقتي طبعا انا عمال بغير في الوايت بالانس زي ما انا عايز، فاغير فيه يعني لغايه اما يبقى فعلا اللون الابيض هو ابيض فعلا. زي الاختيار ده مثلا كده، الاوبشن ده كده، الستاره تعتبر لونها ابيض شويه، فكده اللون بتاعها طالع كويس في الصوره، فده الوايت بالانس المناسب بالنسبه للصور. طيب انا عشان خاطر اصور بالموبايل، احنا اتفقنا ان هو لازم يبقى فيه يعني سواء بالموبايل او الكاميرا، حتى طالما انا هبدا اصور صور فلكيه فانا محتاج الترايبود عشان خاطر يبقى ثابت معايا. ده يعني نموذج كده للترايبود بتاعي. الترايبود يعتبر صغير جدا. دلوقتي خلاص احنا ثبتنا الموبايل بتاعنا على الترايبود، وهنبدا دلوقتي ان احنا نحاول ناخد اعدادات التصوير من وضع البرو. زي ما احنا شايفين قدامنا السيتنج بقى المختلفه بتاع التصوير، اللي هو الايزو، الشاتر سبيد اللي هو زمن التصوير. في دي شويه يعني فلاتر، يعني مش هنخش فيها كتير دلوقتي، او احنا مش محتاجينها دلوقتي. في المانوال فوكس، ازاي انا اظبط الفوكس مانوال. في بعد كده عندي اللي هو الوايت بالانس. واضح طبعا من الصوره ان الوايت بالانس بتاعه مش مظبوط خالص، يعني مدي على لون اصفر شويه، لان احنا مستعملين لون ابيض دلوقتي عشان خاطر الاضاءه. هنشوف دلوقتي احنا هنظبط السيتنج دي كلها ازاي عشان نطلع بحاجه كويسه.
الهاندل طبعا ده زي ما اتكلمنا من شويه ان هو بيوجه الموبايل يعني فوق وتحت بالطريقه دي، تمام. وفي الهاندل ده، الهاندل اللي هنا ده عشان خاطر يعني بيوجه الموبايل قدام والورا، للامام والخلف، تمام. يعني كده وكده. هبدا اظبط الموبايل بتاعي بحيث ان هو يبقى متوجه للسماء، وبعد كده نبدا التصوير بتاعنا.